إنها تسرية للهم والحزن، إنها قرة العين والقلب، قرة النفس والروح، إنها تذهب السيئات، إنها تسوغ الأفكار السليمة، إنها تهذب النفوس الحبيسة. إقامتها إقامة الدين وهدمها هدم الدين. يا حواتي لها منافع جسيمة، لها فوائد غزيرة. يا حواتي ناهيك بأهميتها أن الصوم واحد وزكاة واحدة والحج واحد وعقيدة التوحيد واحدة، لكن الصلاة متعددة لكل وقت ولكل حال. هذه الصلاة الخمسة، هذه الصلاة الجمعة، هذه الصلاة الخوف، هذه الصلاة العيدين، هذه الصلاة المريض، هذه الصلاة السفر. ناهيك بأهميتها أن الصوم لا يجب إلا في الشهر المخصوص، أن الزكاة لا تؤدى إلا في فقراء المسلمين، أن الحج لا يؤدى إلا في المكان المخصوص، لكن الصلاة حررت عن القيد والخصوص، فجعلت لها الأرض كلها مسجدا برا وبحرا ثرا وثريا. ناهيك بأهميتها أن المكان الذي تؤدى فيه الفريضة من الصلاة تنور بها وتشرف، فهو بقعة مكرمة، فهو بقعة مشرفة، فهو بقعة منورة. من نمره وبناه فله كذا وكذا فضائل، فكيف من أدها بنفسها؟ قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من بنى مسجدا بنى الله له بيتا في الجنة، خير البقاع مساجدها وشر البقاع أسواقها. لا يأمر إلا من آمن بالله واليوم الآخر، إنما يأمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر. قال الله تعالى: ولا ظالم أكبر من منعها وحربها، فمن أظلم ممن منع مساجد الله أن يذكر فيها اسمه وسعى في حرابها. يا حواتي انظروا إلى هيئتها، أنها تحمل في تيتها معاني عجيبة فحقائق عميقة. أما عرفت حقيقة قيامها؟ إنه يدرب النفس والأعضاء الظاهرة تدريبا إنسانيا، فيحث على ترك الشهوات القلبية، فيحث على غض البصر عن الفحشاء والمنكر، ويقيد بالأحكام الإلهية في الحياة كلها، خلوة وجلوة، سرا وجهرا، انفرادا واجتماعا. أما عرفت حقيقة ركوعها وسجودها؟ إنه يذكر الإنسان في كل وقت أنك خلقت من هذا التراب الذي تراه والذي تزول يوزوك الكريم من الأعداء، فكيف تكبر وتجبر وأنت من هذا الطين وأنت من الصرصار؟ منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى. فتدبروا سجودها وقودها، إنهما يحملان لطائف عجيبة متحيرة، هكذا ركن من أركانها. فيا حواتي عزوا ولي بالنواجذ، ولا تغفلونا في أي حال من الأحوال، وإلا يكون لنا الخسران العظيم. أكتفي بهذه الكلمات، وآخر الدعوانا الحمد لله رب العالمين. جزاكم الله خير. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ये थी सुंदुस खान और ये आपके सामने नमाज की अहमियत के बारे में बता रही थी कि नमाज कायम करें उससे पहले कि हमारा इख्तिताम हो जाए और हमें सजदे की तौफीक हमसे छीन ली जाए। अब मैं दावत दूंगी रिदाउन हया को कि वो आए और नात पेश करें। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ऐ अल्लाह वाहिद तू इमदाद ज़रा करना, दुनिया को तेरे खादिम पैगाम सुना देंगे। ऐ अल्लाह वाहिद तू इमदाद
اسلام کے شہروں کو مت چھیڑنا تم ورنہ، اسلام کے شہروں کو مت چھیڑنا تم ورنہ، تکبیر کے نعروں سے دنیا کو ہلا دیں گے، دنیا کو تیرے خادم پیغام سنا دیں گے۔ اسلام زمانے میں دبنے کو نہیں آیا، اسلام زمانے میں دبنے کو نہیں آیا، تاریخ میں یہ مضمون ہم تم کو سنا دیں گے، دنیا کو تیرے خادم پیغام سنا دیں گے۔ اسلام کی فطرت میں قدرت نے لچک دی ہے، اتنا ہی ابھرے گا جتنا کہ دبا دیں گے، دنیا کو تیرے خادم پیغام سنا دیں گے۔ اے اللہ واحد تو امداد ذرا کرنا، دنیا کو تیرے خادم پیغام سنا دیں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ماشاء اللہ، جزاک اللہ خیر و احسن الجزاء فی الدنیا والآخرہ۔